بما انه عم بعمل ميك اب فحبيت صور لكم من هون. الصبح كنت مشغولة شوي، كنت عم بعمل، عم تمم العمليات اللي قلت لكم عليها عندي اياها. تمت امبارح اول عمليتين، اليوم الثالثة، بقيان يعني ها شوي وان شاء الله الامور كلياتها بتصير بالسليم. فقلت لحتى بعد ما خلصت لحتى ابدا معكم يومي بميك اب، اعمل ميك اب انا وياكم. عن جد بتتغير البشرة، بس الواحد عن جد يهتم فيها. صرلي تقريبا 3 ايام ما حطيت لا اكتر، صرلي اسبوع ما حطيت foundation، بس صرلي اسبوع تقريبا عم بستخدم الفيتامين اللي قلت لكم عليه. عن جد عن جد يعني كتير مبسوطة بالنتيجة يلي عم يعطيني اياها. حبيت بصراحة، يعني لما بيكون الي زمان ما حطيت foundation وحط فبحس حالي انبسطت بالنتيجة. هيك تمام. شو بدنا نحط هلا؟ نحط كمان رموش. رفيقة ميلا، رفيقة سيلا، بتطلع لفوق بدها تلعب شوي، بترجع بتنزل لتحت بدها تلعب شوي، بترجع بتطلع لفوق بدها تلعب شوي، بترجع بتنزل لتحت بدها تلعب شوي. فهلا لازم اقوم شيك عليهم. ما صار زمان انا تاركتهم، بس كنت قاعدة معاهم شوي عم نحكي وهن عم ياكلوا حلويات يعني. هاي الام، شوفوا هلا رجعوا طلعوا لفوق. سيلا، سيلا، مامي ليش عم تنزلوا لتحت وتطلعوا لفوق؟ بس كنت عم شغلة. okay okay، ما في حدا من رفقات ميلا وسيلا ما بيجي لعنا وبيسألون شو معنات هاي الكلمة بالعربي، شو معنات هاي الكلمة بالعربي، شو معنات هاي الكلمة بالعربي. ما في حدا بيجي إلا بيسألون شو معنات هاي الكلمة بالعربي، ما في حدا. اليوم كانت سيلا عم تقلي ماما بدي لزاق، فرفيقتها عرفت انه هي عم تطلب مني لزاق، بس عم تطلب مني بالعربي. عم قالت لها شو يعني لزاق بالعربي؟ عم قالت لها سيلا لزاق. عم صفنت انا هيك فيها، قلت لها لا ماما، يعني اذا بدنا نعلمها لازم نعلمها العربي الفصحى، فلاصق، اسمه لاصق. عم قالت لي لاصق، قلت لها ايه لاصق. فرفقات ميلا وسيلا شكلهم رح يتعلموا، لا شكلهم guys رح يتعلموا العربي من ميلا وسيلا. هلا بعد شوي بما انه عندي شوية وقت رح انزل. طبعا دفتر يلي اخذته، يعني اللي بكتب فيه كنت طلعته معي لهون، اخذته عم بكتب فيه، عرفتوا؟ فبدي ارجع انزله معي هلا لتحت واقعد اكتب. لازم ابدا احط الايام اللي لازم فيها ضب شناتي السفر ونتجهز بالكامل، عرفتوا؟ مشان حاول انه اعمل كل شي قبل السفر، يعني حاول اني جهز نفسي قبل السفر بكل شي. صايرة كتير بحب اعمل حط مسكرة قبل ما احط الرموش، عم يعطوا جمالية اكتر بصراحة. لا اكيد ما انا نزلتها هون، لا. تمام. هاي المسكرة بنات رائعة، يعني مستحيل يجي عليها نقطة مي، بيجي نقطة مي على عينكم فورا بتعملوا لها هيك تطلع فتايل، يعني لا بتمشح ولا بتغبر ولا بتعمل شي بيزعجكم. عن جد رائعة كتير كتير حلوة. ما بعرف ليش أنا اليوم.